بسم الله الرحمن الرحيم. في بداية كلمتي أتوجه بالدعاء والحزن يملأ جوارحي إلى تلك الأرواح الطاهرة من الذين نادوا بالحق ورفضوا الفساد، ونادوا بتحرير الأرض، فسالت دماءهم الزكية وفاضت أرواحهم إلى البارئ جل وعلا من أجلنا وأجل بلدنا. وهذا ما يلزمنا الاستمرار على نهجهم، أسكنهم الله فسيح جناته وسددنا لتحقيق آمالهم وأمنياتهم للحفاظ على الوطن وعلو شأنه. إخوتي وأخواتي، البلد يمر بوضع خطير جدا، فمعاناة المواطنين على أشدها بسبب استفحال الفساد المالي والإداري وما ترتب على ذلك من انعدام الأمن وتعطل الخدمات بسبب هذا الفساد. وانهارت منظومة الكهرباء وانقطعت المياه وتدهور القطاع الصحي والتعليمي، بل كافة القطاعات على الإطلاق، مع التدخلات الإقليمية والدولية، فضلا عن التدهور والفشل الكبير لمشاريع الاستثمار، لكون التعامل مع هذه الملفات يتم من قبل الفاسدين أنفسهم. لقد أصبحت البطالة هي النتيجة الطبيعية لمن يبلغ سن العمل من الخريجين وغير الخريجين، واستفحل الفقر، ولم تستطع الحكومة إيجاد بدائل عن النفط كموارد للبلد على كثرتها في عراقنا العزيز. ومعنى ذلك سينهار الاقتصاد، وسيعيش أكثر من 50% من الشعب العراقي تحت خط الفقر خلال بضع سنوات. للأسف عجزت الحكومات خلال 18 عاما عن بناء وطن يليق بشعب العراق وإمكانياته الهائلة بسبب الفساد والمحاصصة، والوضع يتجه من السيء إلى الأسوأ، وليس هناك أملا في المستقبل إن استمر الوضع على ما هو عليه الآن، مع يقيننا أن العراقيين الشرفاء قادرون على النهوض ببلدهم إن تغيرت إدارة البلد وتم تبني سياسة مصلحة العراق أولا، ومحاربة الفساد، ووضع الشخص المناسب في المكان المناسب. اليوم نحن بأمس الحاجة إلى تكاتف المخلصين من أبناء بلدنا ورص الصفوف ومساندة بعضنا البعض لكي ننقذه من واقعه المأساوي. لقد اتصل بي الكثير من الكوادر العراقية ومن العراقيين المخلصين والشرفاء ومن منظمات المجتمع المدني من داخل العراق ومن خارجه لبحث هذا الواقع المتردي، مع اعتقاد الكثير منهم أنه لا يمكن الخروج من هذا الواقع من دون إصلاح العملية السياسية. وتم الاتفاق على عقد مؤتمر عاجل لبحث كيفية الخروج من هذا الوضع المأساوي والخطير الذي لا يستحقه الشعب العراقي الكريم قبل فوات الأوان. وإني أطالب من هذا المنبر كافة المخلصين من أبناء وطننا ممن يجدون في أنفسهم الكفاءة والقدرة لإنقاذ البلد من هذا الواقع المتردي مع إمكانية إدارته، وأخص بالذكر النخب في مختلف القطاعات ممن لهم الخبرات المطلوبة لتقديم المشورة والنصيحة لإدارة البلد ورسم السياسات اللازمة ليتم دعوتهم إلى هذا المؤتمر الوطني. نأمل أن تتشكل في القريب العاجل حكومة مغايرة للحكومات السابقة من الكفاءات المخلصة للبلد، بعيدة عن المحاصصة، لإنقاذ البلد وإخراجه من أزماته وتحقيق الأمن والعدالة الاجتماعية وتوفير الخدمات والرفاه الاقتصادي والنهوض به. فليس ذلك على الله وعلى أبنائنا المخلصين ببعيد. أخوكم محمد توفيق علاوي.